ها يا جماعة، معاكم هالة بركات، مصممة ديكور فنادق وحفلات وأعياد ميلاد. كل سنة وانتم طيبين والأمة كلها بخير يا رب في مصر والوطن العربي. عروسة المولد بالون، طبعا فكرة جميلة وجديدة ومحدش عملها قبل كده. البالون كده كده بيفرح الأطفال في أعياد الميلاد وفي كل أوقاتهم. لما يكون كمان عروسة وعروسة المولد دي هيكون ليها حاجة خاصة كده وفرحة خاصة. هتعمليها سهلة معايا وجميلة وجديدة زي ما انتي هتشوفي معايا في الفيديو. طبعا انا بعملك مش اعياد الميلاد بس، بعمل الديكور الرومانسي، الحيوانات، البالون، ديكور الفنادق، الخطوبة، البيبي شاور. تابعي القناة واعملي اشتراك للقناة ولايك للفيديو، ويلا نبتدي مع بعض ونشوف هنعملها ازاي.